هيا نزيدو هاد la vidéo واحدة اخرى، فهمت؟ حنا نقولوا رانا هنا، رانا هنا، الجزائر تسحقنا، رانا هنا، فهمت؟ متعلمين كاع، عندهم des diplômes، c'est des gens يعني ما شاء الله، خرجوا من البلاد بصح الدم تاعهم ما يخليوهاش كيما دارتو نتوما، ما هربتو نتوما. عايز زيطوط على بالو باللي المشكلة صرات في 92، المشكلة صرات في 92 تاعي الجزائر، المشكلة تاعها صرات في 92، المشكلة تاعها صرات من 1948، فهمت؟ المشاكل تاع الجزائر صرات في 1923، انا ما تعرفش l'histoire، فهمت؟ هاي المشكلة وين صارت. من بعد بداو يعني la France a été intelligente، elle a utilisé les gens، elle a infiltré les gens، les mouvements. بعد هبطوا le PPRA كاع، هبطتهم كاع حتى باش تطلع. بعد دارت les gens من هذاك الخطر اللي بداو المشاكل. بصح كاين des gens nationalistes، même si داروا شوية وقتلوا ولا c'est des nationalistes، فهمت؟ c'est des nationalistes. الواحد ما يستعرفش يقول لك عبد العزيز بوتفليقه ما نستعرفش به رئيس الجمهورية. شكون قال تستعرف به ولا ما تستعرفش؟ انت هو ما تستعرفش، انت ما عندكش passeport algérien، انت هربت من الجزائر، انت هربت من الجزائر، ما تقدرش، خلاص هربت من الجزائر، ما tu n'es pas un Algérien، tu n'es pas un Algérien، tu n'es pas un Algérien. Maintenant le problème qui se pose، نحلوا المشكلة هذا بين les Algériens اللي عندهم باسبورات وعندهم ال droit يدخلوا يخرجوا وعندهم tous les droits civiques. نقول لك الواحد بالقانون يعني امر ب خلي نقولوا la corruption كاينه même في la justice، بصح الا خرجوا لك papier ما تقدرش دير la politique، ما ديرهاش، ما دناش عندها. او راك تبيع الخضرة، روح بيع الخضرة، ما ديرش la politique. تهدر انت تقعد في ال poteau في الجامع، بعد تسب الله، تسب الغاشي وتسب هذا ودير ويقول لك la révolution راهي جاية من سوريا، جات من ليبيا وجات وطبطب، فهم؟ شات اللي ما يعرفش مسكين. واحد بو العمامة تهدر له تقول له هاي لازم نصدمو، لازم يصدم مسكين، وين على بال ما قرا ما والك، او عنده 60 نعجة وعنده هذا هو الخبزة تاعو، يخدم وعنده دراهم، ما عندوش كاره، بصح ما يعرفش. قول له صدم، يصدم، ما يعرفش، n'est pas éduqué، فهمت؟ يقول لك انا نروح نقتل روحي، روح قتل روحك first. الاول نتايا روح تصدم ب la police. انت كي تجي زيطوط من l'aéroport، انا اللي نجي نعطيك انايا الطوموبيل تاعي، ارواح نديك ونديرو، نبداو نديرو المظاهرات ونديرو كلش، مرحبا بك. انت تقعد من ثم الميكرو بالكرافاطه تقول لي انت خباز، تقي ولا تقي ولا، فهمت؟ انا حسبت لك واحد السمانه، حسبت لك واحد السمانه من الجزيرة البي بي سي، من البي بي سي الهادي العربيه، من العربية الرشاد. انت خباز نتايا، حاشا الخبازين مساكين اللي ياكلوا الخبز هذاك، مسكين ينوض يروح يخدم الخبز. انت بالك خباز، على بالك الخباز عندها ما كلمة واحدة اخرى، يعني عندها معنى واحد اخر، فهمت؟ ال criminel اللي يخدم في الليل يقول لك انا كيما الخباز، فهمت؟ يعني معناتها يخدم في الليل وانت تخدم في الليل dans les coulisses. تقول لي ما عندناش des preuves منا، j'ai pas le temps، j'ai pas le temps. لو كان خاطر je vais me consacrer à ce problème غادي نفضحوكم كاع كيما راكم. انا قلت لكم كاين بزاف بزاف الغاشي، pas tellement de gens ما يخليكمش تدناو للجزائر، ما يخليكمش. même si تقول كاين les généraux سرقوه، نهبوا الاموال، la corruption على بالنا بها كاينه من بكري، OK. على بالك كي خرج من البلاد عندنا 30 milliards de dollars dettes. على بالك بها ولا ما على بالكش؟ وهذه اللي نهبوا البلاد، كيفاه خلصوا la dette؟ منين خلصوا la dette؟ يقول لك، قال لك سبحان الله هو اللي اعطانا الثروات. OK، الثروات ربي اللي عطاها، كاين ثروات في السعوديه، كاين ثروات في ليبيا، كاين ثروات في كل مكان. شوف عندهم les dettes، الميزانية كيف تصرفها، فهمت؟ ها هو المشكل. الناس خلصت la dette تاعنا، خلصت la dette تاعنا. les projets كاع اللي بداهم بومدين سلكهم، les projets كاع اللي بداو، اللي رؤساء اللي تشوفهم كاع خلصهم بوتفليقه كاع. وتقول لي الثروات موجوده، اه موجوده، بصح تقدر الثروات هذه تدخل يصرفها الغاشي، تصرفها تاكلها la corruption. هذا هو المشكل. انت كي تهضر ما تعطيش التدقيق للمشاكل، في تدقيق للمشاكل لازم كي تهضر للناس تقول لهم نقول لكم واحد الحاجه، او خدم المترو، خدم l'autoroute، خدم، عندنا des centrales، هذه لازم تدخلها في راسك. عندنا des centrales، les meilleures centrales du monde pour le dessalement d'eau، هذا l'eau de la mer، فهمت؟ c'est des يعني des plus grandes في افريقيا وفي العالم. حنا عندنا شريناها من كندا، وعندنا des transformateurs تاع électricité كان les Canadiens اللي داروهم، فهمت؟ 20 millions dollars les transformateurs هذيك وحده برك 20 millions dollars شريناه، وراه يخدم électricité للعاصمه ويخدم électricité للتيبازا، فهمت؟ وموجود واحد اخر في سكيكدا، 20 مليار دولار، 20 مليون دولار. الماشينه وحدها هذه، la turbine هذيك برك تسوى 20 مليون دولار. تقول لي راحوا دراهم، اي راحوا دراهم، عمو وين راحوا دراهم؟ في السكك الحديدية عندنا. انت هنايا راك في الماريكان تشوف les trains تاعهم، ال train تاعهم مليح بصح السكة تاعو قديمه، دائما يرقعوا فيها. l'autoroute كيف كيف، c'est un pays développé بصح كاين عندهم مشاكل، عندهم مشاكل. c'est des contracteurs، هما c'est des entrepreneurs، راهم يسرقوا كيف كيف partout. يا بنادم، partout كاين مشاكل. بصح انت كي تهضر ما تقول لهمش jamais انا شفت هذا في العربية ولا في المغاربية ولا ما على باليش، تلقاهم يجيبوا la liste يقول لهم كاع واش داروا في الجزائر من 1990 حتى الان، شحال داروا. على بالك شحال راحوا، شحال des milliards de dollars اللي راحوا من 90 حتى 98، هذوك راحوا خلاص ما يوليوش. الحريقه، les bus، les usines، الغاشي اللي ماتوا، او الغاشي اللي ماتوا كاين بزاف، الغاشي اللي راحوا جبدوا مواليهم 200 مليون، هذه ما تخطيش 200 مليون داوهم، كاين بزاف اللي داروها. اي ما على بالكش فيها هذه. و les disparus، نتوما ديروا اللافتات هاد les disparus وين راحوا؟ اي les disparus خلاص مساكين. علاه راكم تروحوا تديو العائلة تاعهم وديروا متاجره بهم؟ علاه؟ خليو هادوك مسكينه المراة 90 سنة تروح لل pont دير هكذا la pancarte "where is my son"، يعني فين وليدي. خليو tranquille مسكينه العجوزة راهي تخمم، بالك تقول لي خلاص مسكين وليدها راح ما يوليش. الدولة واش دارت؟ الدولة واش دارت؟ جوزت ال dossier تاعها تاع l'appartement first ولا تعطينها 200 مليون هذا تاعها وخلاص. ماشي شرات الدم تاع وليدها، لا لا، ما تخمو هكذا، وليدها راه مسكين. واللي راهم في الحكومة الان ولا لا راهم يصحوا هذا المشكل هنا ما عندهم اي ذنب، فهمت؟ غير كيما جا واللي كانوا ثم نقولوا بغاو يصفيو هذا المشكله، فهمت؟ راح لك وليدك، ما راك ماشي تبيعو، مات وليدك ولا راح ولا disparu. اخويا l'Algérie doit reconnaître avec des certificats de disparu، هذا خلاص disparu الله يرحمه، تعطيو له l'indemnité خلاص. هذا المنظمات العالمية اللي تقولوا نتوما بالامريكيه منا قالوا لكم نتوما. L'Algérie c'est le seul pays اللي استعرف كاع les disparus تاعها غادي يديروا indemnité. فهمت؟ Indemnité، فهمت؟ لازم دير هذا في راسك باش يحبس هاد ال problème تاع les disparus كي خلاص يغلقوه، fermé fermé. ماشي تبيع دم بناتك ولا ولادك ولا لا، au contraire، au contraire، هادي يحسبوهم شهداء، غادي يدير لهم certificat، un spécial certificat des disparus de la décennie noire par exemple comme ça، فهمت؟ تعلقها كيما درت انا le certificat تاعي تما، فهمت؟ تعلقها في الحيط، تشوف باللي un souvenir واللي وليدك ما راحش دمو هكذا، فهمت؟ Il y a une cause راح فيها، الله يرحمه، فهمت؟ خليونا tranquilles. كاين اللي قطعوا الطريق، البحر ماتوا، نحسبوهم كاع في la décennie noire ماتوا، الله يرحموهم، avec une indemnité، avec des certificats de reconnaissance de la présidence de la République، فهمت؟ يكون شهيد، يكون يعني شهيد dans la décennie noire، même si ما كانش شهيد pendant la révolution، بصح نقيموهم كيما كاين بزاف يعني les événements دخلت هكذا باش la reconnaissance des victimes، فهمت؟ هاي المشكلة تاع les disparus نهضروا عليها، وكاين ال problème تاع les chômeurs، كيف نصحو، كيف نريڨليو هذا ال problème. إيه والله ساهل، لان الجزائر ما هي الا صفحة بيضاء. L'investissement، le commerce avec les entreprises internationales، خلي يدخلوا يخدموا، خلي يخدموا الغاشي، فهمت؟ انت على بالك شحال من l'entreprise اللي غلقت هنا في الماريكان وراحت للصين وراحت للهند، فهمت؟ Et pourtant les autorités américaines قال لهم لا لا، ما تغلقوش les entreprises هنا، بصح ما يخلصوا bien في الصين وما يخلصوا bien في الهند، فهمت؟ انت واحد منا تديه منا l'entreprise هذيك تستاليها في الجزائر، تخلص واحد 10 ملايين، 10 ملايين مليح مليح في الجزائر، وهو لو كان يخدم la même capacité humaine هنا غادي يخلص 40 مليون شهر، فهمت؟ وشوف شحال يخدم، فهمت؟ لازم واحد يكون intelligent، فهمت؟ انت كي تفتح الابواب على هذه الشركات العالميه، ماشي تفتحها parce que قال لك خلاص نبيعوا، لا لا، ارواح تخدم، مرحبا بك مرحبا بك، بصح وعندي كل par exemple un domaine او عندي هادو تخدمهم، نحط واحد l'entreprise هنا في بشار، وواحد l'entreprise هنا في ورقله، نحط. كاين des entreprises، كاين بترول وسرقوه وداروا ما راهمش يخدموا. انا نقول لك ال problème علاه، parce que les universités de ورقله، de الوادي، de تامنراست، un peu partout au sud، les filières اللي راهم يقريو في ال système هذاك تاع l'université، c'est pas des filières que l'investisseur étranger يسحق، فهمت؟ دير نتايا licence في الفلسفة ولا في الشعر، بعد تروح demander نتايا، يقولك علاه جابوا واحد من ال nord، واحد اللي قرا في بومرداس، ingénieur d'état في l'ENI ولا في l'ENH، bien sûr يديو هذاك قرا en français ولا ب l'anglais، هذه وحده، وقرا un diplôme يسحقوه. مثلا انت تقول له يديوني نخدم agent sécurité، شحال يديو agent sécurité؟ يديو واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، ما يديوش كاع. انت تخدم فلسفة ولا تخدم البحتوري الشعر باش تروح تخدم، يقول لك انا ما تقدرش تخدم يا سي محمد. واش نديرو؟ نديرو recyclage، فهمت؟ خلي هادي la vidéo هادي تخلص، نضربو فيديو واحد اخرى.